السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. بهذا الدرس راح ناخذ فائدة ال toString method أو كيف نستخدمها. لاحظ الآن عندي أني كلاسات اثنين، يعني two classes. عندي ال S class اللي هو فقط يحوي constructor وفارغ، بعد ما بي شيء آخر. عندك ال M class اللي يحوي ال main method. الآن مثل ما نعرف احنا، لهذا ال class ال S class نقدر ننشئ object من عنده. زين، هذا هو ال object مثل ما اكدت، هذا هو ال reference لل object وهذا هو ال data type. لاحظ، بما انه هو object يعني بالنتيجة هو فد data انا اقدر اطبعها، فاقدر اقول system.out.print line or on new line. هنا أنا اقدر اكتب ال sc، اسوي له run. نلاحظ انه انطاني فد string، هاي string تحوي ال class name at نوع من ال ID او string بعدها اللي ما تنطي ذاك المعنى يعني. فنقدر نبدل هذا الشيء؟ نعم نقدر، باستخدام ال toString method. ال toString method لازم نكتب public return data type string، يعني ال data اللي نرجعها من هذه ال method. اسم ال method لازم يكون to string with capital letter S، يعني ال S بحرف كبير. هنا return انت، sorry، return، هنا return اما تضع string بشكل مباشر هالشكل. الان على سبيل المثال هذا لو فراغ، الان عفته هالشكل فراغ. لاحظ، اذا اسوي له run طبعا ال output فراغ. اذا خليت هنا مثلا 1، ال output حيكون 1. زين، هذا string representation. طبعا هذا ما بي معنى، بس انا لانه حستخدم فقط للممارسة حستخدم ال string.format string، هاي لازم string.format. هنا أنا عاد حخلي string اللي أني أريد أطبعها، مثلا حنقول the string representation of the class. هنا أنا حخليه. لاحظ الآن إذا أريد أنزل سطر آني، لأنه هذا حيكون شوية طويل، أقدر أخليه هنا، أسوي له enter. Eclipse بشكل تلقائي أضاف هذا ال concatenation وخلى ال string الثاني جوا. الآن أكمل I'm the string representation of the class، أريد أعطي اسم ال class الآن هنا، space percentage s مثلا. هنا أنطي ال argument المقابل لهذا ال percentage s. فمثلا أنا أريد أكتب هنا، طبعا أنت تقدر تسوي أي طريقة، أنا مجرد هذه للتأكيد وللممارسة وللتذكير. class لازم يكون داخل quotes لأنه بالنتيجة هاي string. زين، على سبيل المثال الآن okay، يعني أسوي له run. لاحظ الآن النتيجة. طبعا هذا مو t، لازم i. save، run. I'm the string representation of the class كذا. زين، لما انت تريد تطبع ال sc، ال object هذا فقط. ايضا ملحوظة ثانية صغيرة، اذا اريد الان انزل سطر مثلا من هنا اخلي percentage s، انا هذا قلت سابقا. زين، مثل ما قلنا الان للتأكيد، الان معظم المبرمجين اللي راح تشوفهم انه يعني هنا عنده هنا يستخدم ال backslash هالشكل. هاي الحالة القديمة، الآن تم تحديثها طبعا، يعني لا تزال ممكن استخدامها. زين، بس ال recommended من Oracle الآن هو ال percentage، تستخدم percentage n، مجرد للتأكيد، وإذا تشوف ال backslash وإذا تشوف ال percentage. لهنا أنهي الدرس، وإن شاء الله نكمل بدرس قادم. مع السلامة.